صورني صورة عيوقة. طب ما تحلقش شنبك الاول عشان ما يبانش في الصور. ما انا واقف بعيد مش هيبان. ما كنت تاخديه موز بالسريع بس بشوق. وانا كمان محمود عايز اتصور بالمياه. هو ده مايوه ده كلود طالع. تغيران مني عشان لبسك مخروم. مخروم ده موضة. بس بقى يا ابني مش عارفين نسمع الناس. ما تنساش الواد صدر. ايوه الملبن. سمعتك يا ليلى ده. لا مؤاخذة اصل انت لبنتها صراحة. ميرسي. مش كفاية بقى كده ماشي؟ مش عايز تمشي معايا خلاص ما انتش بتحبني. احنا بقالنا 3 ساعات ماشيين لما دماغي اتعورت من الشمس. ما انت ما ينفعش عليك تجيب لي جلتايه الحسفايه يا معفن يا جايف. الجيلات وحش في الحر. بطيخة قشطة جميلة. الله البطيخة جميلة مش خسارة فيها 15 جنيه. كفايه بطيخ بقى هيعمل لك لسان. وبس كلوبة. وي ايه اللي في دي؟ فهاتك صورة على التكة. اوعى المليطة. ده بيعمل بيبي في المية. ولا الله تعالى. يلا بقى نتصور قبل ما نمشي. يلا بينا. يلا.